المايك. مشاهدينا الكرام، راح اقطع فيديو، انا راح اسوي لفات شاورما دجاج، بس هذه لازم همين وياها؟ لا، بالعكس. بدون؟ لا، بالعكس. ها، okay. مو اني اسراويه. ها، لازم على كيف؟ تاكلون؟ الريحة لا تقاوم، ها؟ تاكل؟ ها؟ اي زين، هسه لازم هاي تتقطع، مو؟ نعم. لا، هاي سكينة. والله هسه يشوفوني ويقولون هاي عمرها بحياتها يا طابخة ولا لازم بيدها سكينة ولا طاب بالمطبخ. هي ما تتقطع يعني يا ماتي.